Okay. يلا. جدك طاهر شنو شغلته؟ شغلته؟ اي. سابقا. سابقا. حرام. وين يعني حرام؟ كان يبوق يطب على البيت، يشيل البيت كله بيد وحده. الله لحق. والله مرة باق 72 زونية وتنورين غاز وقناني وكود كامل مال بطانيات، بعد half لوري ما يشيل، والله half لوري ما بيد وحده. طفى السياج علوه 9 امتار. الله. والله شبخه وعبر. حافي؟ حافي والله العظيم. مرة طق شو اسمه، راح يلعب طوبة، شات الطوبه منين؟ كان قبل اهدافهم مو مثل هسه اهدافنا مال يراوي، هدف هنا وهدف هنا، لا كان هدف بالدير وهدف بوابه الفاضل. والله العظيم شات الطوبه يتك توش وتطق المنارة مال الجامع مالنا. ابويا. وتمشي القبة وتطلع قبل وتطيح بالفاو وتطيح ل 12 محل. الله اكبر. والله العظيم طاحت بالسماكه مال الفاو وسوت نقره. اليخت متعدي الهفه مالتها بس الهواء مالها ماكو مال الطوبه، غرق اليخت. ابويا. بطير صدام حسين قالوا له شنو من بشر؟ زين هو بالبحر يذب بلد ولا ما يذب بلد؟ شنو يذب بلد؟ يشورف بالبحر والله يشورف، يكض له مكرف ويكرف له طويل. قايد. شنو هو البلد مال الشخص؟ لا العجل. سلاح. سلاح هذا ما هو من مات يولي بس هضيم السلاح. ايوه اريل. اريل هوائي مال دبابة. لو قام يسجل ولو بعد خرطوم، شو اقول خرطوم؟ يا خرطوم.